تخرج شي عاد. قبيلة ولا ناقص معاك تما. شوف خويا، راه ما والله حتى والله هذا كيتسجل عليه، والله حتى هذا كيتصور. سويتو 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 عشان ماشي مشكل، شي واحد ماشي مشكل، سويت. ماشي مشكل، ماشي مشكل، هادشي اللي بغيت. سويتو ديتو لي رزقه. صور صور. هذيك هي منين تشدات الاول كاع ما شديتش. بارك من ماشي هضره بالقانون، ضربنا الطايور، ما كاينش العود. الجمعية البيرو قلت على اساس باش انني نهضر معاه، نقول له هذاك ماشي اسلوب، ماشي اسلوب حضاري باش انك تجي على الحاج البيرو. بالنسبة للحج انا عندي ما ندير به. بالنسبة للحج، السلعة اللي كناخذوها كتحجز، شوف، السلعة اللي كتحجز كنديروا بها محضر وكتصيفط للجهة المختصة. ما تقوليش عطيني السلعة وعطيني المحضر، ما كاينش عطيني المحضر عطيني السلعه. كل واحد يتحمل مسؤوليته، اي فعل كل واحد يتحمل مسؤوليته. دريس دريس، شي بحال ويدا، سير الله يرحم الوالدين، ويدا ويدا. ضربات القايد. لا لا، سيري بحالك، سيري بحالك، ما تهضريش، ما تهضريش، ما عندكش الحق، سيري بحالك. اللي دار شي حاجة يتحمل مسؤوليته. اثناء القانون تهجمتي عليا وجبتي العائلة ديالك كاملة وكتهجموا علينا في المقاطعه، تهجمتوا علينا بشهادة الجميع. اخويا، القانون، انا ما نمشيش معاك حتى شي حاجه، انا والله ما نمشيش ليا، ما نضربك ما نحادي. انا والله تمشي معاك في القانون. قانون. ما تحك معاك. شريف صاحبي، انت ما تهضر معاك حتى شي حاجه، حتى شي دخل بهادشي ما عندك حتى شي دخل. خليني نهضر مع السيد. تهجموا علينا، يتحملوا مسؤوليتهم. صافي.